بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا ينفع شيء إلا بإذن الله. توكلت على الله ولا يأتي بالشفاء إلا الله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. حسبي الله الذي خلقني فهو يهديني والذي يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم ارزقنا العافية. اللهم ارزقنا العافية. اللهم ارزقنا العافية. لا تفرق بيننا وبين العافية يا خالق العافية، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وآله الطيبين الطاهرين.